مرحبا يا اساطير، وكيفكم؟ واليوم رجعت لكم بفيديو جديد على هاي القناة يا جماعة. طبعا يا جماعة مش راح اقدم عليه، مش راح اطول كثير بهاي المقدمة. تمام يا جماعة، يعني راح اشرح لكم فكرة فيديو جديد راح نعملها اليوم. بهذا الفيديو يا جماعة راح نعمل مقلب فاصل الانترنت. انتم كلياتكم بتعرفوا، يعني انا راح افصل شوية جولات وبعدين انا اصير العب افوز عليه. تمام يا جماعة، قبل ما نبلش المقلب like واشتركوا في القناة وخليكم مع الفيديو هسه. تمام يا جماعة، وهسه اجا هون ضربني head، يعني عرف انه انا فاصل رسميا. تمام يا جماعة، راح افصل معاه جولتين وبعدين راح اصير العب. هو هسه يا جماعة يعني عرف انه انا فاصل. هسه ايش يا اخوان، بده يتفنن علي. تمام، خليكم شوفوا كيف راح يتفنن. هاي ضربني بوكسات. تمام، تعال لي بعدين، استنى يا حبيبي، استنى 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 ولك، استنى استنى استنى، هسه بجيبك ولك، استنى. هسه يا اخوان لازم افصل هاي الجولة كمان، وبعد هاي الجولة انا رح ارجع العب. تمام يا اخوان، رح ارجع العب معاه لعب، يعني لعب الحقيقي. تمام يا جماعة، شوفوا هسه هدات، يعني مليان هدات، مليان هدات شباب، مليان. هسه بتشوفوا، استنوا بس. ايوه يا اخوان، بيدمجني head بال shotgun وبعدين بيضلوا يتمسخر. هسه يا اخوان بده يضلوا يلعب معي بوكسات. تمام، هسه تعال، والله العظيم غير اوقع وجهك بوكسات. هسه تعال هسه يا اخوان، بهاي الجولة بدي ارجع العب. هسه يا اخوان تعال، والله غير اوقع وجهك بوكسات. هسه تعال لي هسه. هون يا اخوان هو اجا، يعني اجا دوره، دوره هو انه يختار السلاح. اطلع يا زلمة، ول هذا اللي كان بدي. حلو، جاب double نقار يا اخوان. هون جاب double نقار وجاب يعني نصر سحر. هسه يا جماعة ايش راح تشوفوا الهدات. تمام، يلا شوفوا الهدات هسه يا جماعة. تمام، امشي له مشية ال bot. طلعوا، شفتوا؟ هي اول head حبايب القلب، هي اول head. تمام، انا بضرب بس احمر حبيبي، حبيبي والله من اول انا بضرب بس احمر يا اخوان. طبعا يا جماعة يعني نسيت اقول لكم انه رابط حساب الانستغرام تحت بالوصف. تمام يا اخوان، هسه يعني راح تشوفوا ال head الثانية بالنقار. يا اخوان انا يعني لعيب، ويعني انا لعيب شوي يا اخوان بالنقار، يعني لعبي حلو بالنقار، aim ي كويس بالنقار. لا والله aim ي مش كويس، aim ي زي الزبالة. لا يا اخوان aim ي مش كويس، بمزح. شفتوا يا اخوان يعني ال head اللي ضاعت مني، هي راح يكسر لي الثلج، بس انا راح اطلع له من هون. احا كيف شافني هذا يا اخوان؟ احا شافني يا اخوان قبل ما اوصل. إيه يا حبيبي بدي اجيبك head وخاوة يا زلمة، ولا حتى لو انت ماخذ cover يا زلمة بدي اجيبك head وخاوة. يلا ابلع. هسه اخوان انه انا جبت عليه جولتين، هو هسه عرف انه انا بعمل فيه مقلب، فهون لازم اجيب يعني بدي العب له UMP. هسه بدي اغير واحد M4. تمام، ايش M4؟ MP40 يا اخوان، لا تركزوا مع كلامي مشان الله. تمام يا اخوان، هون جبت له MP40، ويعني تعال لي هسه. حلو، هو اللي فصل هسه يا اخوان، هو اللي فصل. تمام، فحضلني اجيبه. تمام، يعني اخوان يعني استحملونا شوي، استحملونا شوي، لو استحملونا شوي يا اخوان. يعني هذا اول مقلب ان شاء الله بالقناة. فيا جماعة انا كمان يعني صورت لكم مقلب ال noob على القناة هاي. تمام، صورت لكم مقلب ال noob، فيعني يا جماعة بعدين صارت مشكلة بالفيديو فحذفته يا اخوان. يعني ان شاء الله بصور لكم كمان فيديو مقلب noob، لانه يا جماعة الفيديو انحذف هسه، يعني صارت في مشكلة فحذفته يا جماعة. صارت يعني نص الفيديو صارت كله اسود، كل الفيديو اسود يا جماعة. يعني اذا بدي اشيلها بالمونتاج مش رح اقدر يا اخوان، لانه اذا بضغط عليها، بضغط على الفيديو ما بيطلع لي كلمة تقسيم يا جماعة، يعني بالمونتاج ما بقدر اشيلها. تمام، وهيك يعني كانت اخر جولة، ف غيرت ال shotgun للمكان اللي انا بعرف العب فيه. هسه بدي ابش عليه يا اخوان، بدي اشوفه اذا هو رجع او لا. تمام، خلينا نبش عليه نشوفه. تحت مش موجود. لا هيو يا اخوان فاصل. ايه مع راسه، ابلع. اخوان شفتوا الحركة؟ وهيك يا اخوان بنكون جبنا ال booyah رسميا. تمام، يعني هيك يا اخوان بنكون فزنا عليه 5-2. تمام يا اخوان، وبس والله يا جماعة كان معكم ياسين، اشوفكم بالفيديو الجاي. سلام، كان معكم ياسين يا اخوان، ودمتم في رعاية الله. سلام. سلام.